لاباس عليكم نتمنوا تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم الوصفه ديال الكلاس ايطاليان. Bonjour à tous, aujourd'hui j'ai ramené une recette de glace italienne. Alors on va commencer déjà la recette. ما نطولش عليكم على بركه الله. كنحتاجوا 160 غرام ديال الحليب كونسونطري, 160 غرام de lait concentré, 100 غرام ديال كريم ليكيد, 100 غرام de crème liquide, 80 غرام ديال الماسكاربون, 80 غرام de mascarpone, 120 غرام ديال citron, 120 غرام de citron, une cuillère à café ديال مايزينا, cuillère صغيره معلقه صغيره ديال مايزينا. الو حنا غادي نبداو لا روسيت ديال لا كلاس ايطاليان. كنحتاجوا الحامض والمايزينا, اما هادو غادي نديرهم في الثلاجه حتى نسالي الحامض وسميتو عاد نجي. كما كتشوفوا البنات غادي نبداو بالحامض والمايزينا. On va commencer à faire déjà la recette avec le citron et le maïzena. 120 g de citron, 120 g ديال السيترون. كنزيدوا عليها المايزينا, كنشعلوا العافيه on allume le feu au feu de faut pas vraiment très fort, غير نهيل. كنزيدوا المايزينا فوالا, كنمشيو غير نخلطو مزيان باش كملنا 80 غرام كما كتشوفوا, وكنخلطوها هي الاولى بعدا كاينه كنا نديرو في العافيه. كما كتشوفوا الخليط ديالنا كيولي بيض بحال هكا فوالا. ابري كديروها في العافيه مهيله, ما تكونش مجهده. faut vraiment le faire dans un feu très doux, pas très fort. Voilà, faut le mélanger comme ça le temps qu'on mélange. Alors نتلاقاو من بعد نوريكم كيفاش نكملوا طريقه لاكلاص. البنات كما كتشوفوا حنا صايبنا السيترون ديالنا, درنا معاه المايزينا كوم فو ريغاردي, ونا مي لو سيترون افيك المايزينا كتجمع لينا بحال هكا كما كتشوفوا, كما كتجمع لينا هكا. المهم دابا نبداو الكلاص ديالنا. on va commencer par la glace. alors كنحتاجو 80 غرام ديال 80 غرام ديال ماسكاربون. كنزيدو عليها الكريم ليكيد قشده تكون بارده, ملي كتخليها من توجدوا العصير الحامض ديالكم مع المايزينا تخليوها في الثلاجه لطون كتصايبوا العصير, تصايبوا الحامض والمايزينا. كنزيد عليهم lait concentré, on rajoute le lait concentré, « 160 g de lait concentré pour faire une petite bonne glace au citron. كنخلطوا هادشي كله. بغيت نقول لكم ملي كتخلطوا ما تخلوش لا كريم حتى كتطلع, تخليوها غير شويه بحال اللي غادي يطلع وتحبسوا. alors on va mélanger tout ça. après faut pas laisser que jusqu'à la crème elle va remonter quand elle sera vraiment crème comment on dit, crème feuilletée, crème chantilly, excusez-moi. نخلطوها غير شويه فوالا. نتلاقاو البنات من بعد نشوفوا الشكل النهائي ديال لا كريم ديالنا. فوالا البنات كما كتشوفوا هانتي لا كريم ديالنا طلعناها, تكون التكستور ديالها بحال هكا. فوالا كوم فو ريغاردي, il faut avoir une texture comme ça, pas trop feuilletée, ما تطلعوهاش بزاف, ما تكونش بحال شونتي. faut pas le remonter comme un chantilly, faut avoir une texture comme ça. après بشويه السيترون اللي صايبنا قبيلات درنا مع المايزينا, le citron qu'on a préparé tout à l'heure avec le maïzena, on va le rajouter doucement dans la préparation. de la préparation تصيفطوا تحركوا غير بحال هكا بشويه كما كتشوفوا. فوالا كنحركوا بحال هكا مزيان, كنوزدوا غير بشويه بشويه. ومتى بغيتو تذوقوا انكم تشوفوا كاين اللي كيبغي الحامض بزاف كثر يزيد الحامض, كاين اللي
كيبغي غير داك التكستور ديال الحامض غير شويه قليله صراحه كتجي زوينه للمحبين الحامض. كما كتشوفوا كنزيدو غير شويه بحال هكا حتى كنكملوا. البنات هانتي البنات غنكمل هنا هادشي هذا وتخليوه من نكمل هادشي، انا نكمل هادشي وغادي نخليوه ساعه المكانه في الفريجيدير ماشي في الفريغو الكونجيلاتور في الفريجيدير. Alors on va laisser, je vais finir la préparation. Faut laisser au moins 1 heure dans le frigo, pas en congèle, hein, frigo. Faut laisser 1 heure le temps que ça prend. Après نكملوا معاكم نوريك كيفاش كنكملوا نديروا لا كريم. يلا نتلاقاو من بعد البنات. من بعد ساعات المكانه خليناها في الفريجيدير. Alors après 1 heure فوالا لا باد ليكيد ديالنا لا كريم ديالنا تجمعات كما كتشوفوا. غادي ناخذوا اون بوش ديال باش كنديروا لا باتيسري. ناخذوا البوش ديال لا باتيسري نديروها لداخل كما كتشوفوا باش نديروها. مازال ما كملناش غادي نديروها في الكونجيلاتور ان شاء الله. من بعد كتشوفوا البوش ديالنا فوالا كما كتشوفوا ها البوش ديالنا حنايا كنشدو كيسان كما بغيتو كيسان باش ديرو تزوقوا بهم. انا كنديرهم هنايا كنكمل بحال هكا حتى مازال غادي نكمل الكريم ديالي. فوالا انا نكمل هادشي ونتلاقاو من بعد. مي كنقول لكم خصكم تخليو دابا نكمل انا الكيسان ديالي. فوالا جو في فينير فوالا رامبليغ لي فير. الوغ تخليهم 3 سوايع في الكونجيلاتور. الوغ فو ليسي 3 اور 3 اور 4 اور 3 سوايع ولا 4 سوايع في الكونجيلاتور حتى يتجمع مزيان. ابخي غادي نوريكم كيفاش نديروا لا كريم ديال كما كيقولوا لا كريم ايطاليان لا كريم ديالها. من بعد نتلاقاو من بعد باش نوريكم لا كريم. نصايبوا الكريمه ديال حيت من درنا الكلاص في الثلاجه. حنا غنصايبوا دابا الكريمه اللي غنديروا فوقها كيقولوا كريم ايطاليان. حنا غادي نبداو ببركه الله. المهم كما قلت لكم قبيلات السيترون اللي بغى يدير الحامض ولا بغى يدير الليمون كما بغيتو. انا درت الحامض ماس وكاين اللي كيبغي يديرها بالشكلاط. المهم على حساب واحد كما بغى يديرها. المهم غادي نبدا بالحليب كونسونطري. غادي ندير واحد 80 غرام ديال الحليب كونسونطري. كما كتشوفوا وهنا غادي ندير 150 غرام ديال الماسكاربون. وهنايا غادي نزيد حامض كما الذوق ديالكم ذوقوا من بعد ذوقوا واش راكم بغيتو حامض بزاف ولا شويه كما بغيتو. انا كنزيد الحامض هنا يجي حامض زوين حسن. المهم ولكن باقي ما كملش. انا كنحك فيه القشور ديال الحامض كتحكوا فيه شويه باش تعطيكم ديك النكهه زوينه كتجي فيها. كلشي كيبغي الحامض سبحان الله راه زوين كيجي بارد في الماكله حتى في الكلاص كيجي زوين. وصراحه غوسيت زوينه والثمن زعما كاينه زوين وما غاليش بزاف ان المكونات ديالها مرخص تقدر اي وحده ديرها ولا اي واحد يديرها. فوالا كما درنا شويه الحامض هنايا غنخلطوا هذا الشيء حتى يطلع لنا مزيان ومن بعد نتلاقاو نوريكم الكريمه ديالنا. فوالا البنات كما كتشوفوا ها الكريمه ديالنا طلعات كما كتشوفوها مزيان. انا في التدرج ما هضرتش بالفرنساويه نسيت حقا. كما كتشوفوا بور بريباري لا كريم alors crème italienne il faut mettre 80 grammes de sucre de lait sucré lait concentré. Après il faut mettre 150 grammes de mascarpone. Après il faut mettre du citron. Voilà, comme ça vous allez faire faut bien le taper. Après vous allez voir une petite crème comme ça. فوالا كما كتشوفوا ها الكريمه ديالنا واش دات. حنا غنديروها في لابوش.
والكلاص ديالنا حنا خرج لينا ها هو دار شد لينا مزيان كما كتشوفوا. انا نتوما غير في الكيسان بحال هكا، وما عندكم الشوا نتوما بغيتو كما بغيتو ديروها. انا درتهم غير في الكيسان بحال هادو، خرجوا لي ثلاثه، درت ثلاثه كبار. المهم انا غنعمر البوش ديالي باش ندير الكريمه من الفوق. ابخي الكريمه ملي كنديرها كنخليها كنرجعها من الكونجيلاتور. جو ميت لا كريم ابخي جو مي دون لا كونجيلاتور. ابخي كندير نخليها في لا كونجيلاتور واحد 30 دقيقه. 30 دقيقه سي ديجا كافيه. ابخي تشوفوها تقدر تكون قل، المهم انا 30 دقيقه كنخليها في الكونجيلاتور حيت غير الكريمه باش ما كتكون الكريمه فوندي بحال الكريمه ما كتكونش متلجه بزاف، كتكون غير شاده راسها وصافي. المهم كدوروا كريمه بحال هكا. انا شتا شي مزيان. انا نكمل هادشي ومن بعد نتلاقاو، غادي نديرهم في الكونجيلاتور 30 دقيقه ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. الشكل النهائي ديال الكلاص ديالنا والسيترون. فوالا سي نوتر سيترون كلاص او سيترون ايطاليان. فوالا كما كتشوفوا انا بعدا كنا غادي نذوق هي الاولى. عاد نقول لكم كي جا صراحه كيجي زوين، وما كتخليوها في ميم با 30 دقيقه، ما صد كاع 30 دقيقه، واحد 15 دقيقه حسبت لها صراحه شد دغيا. صراحه جا فن تبارك الله. نتمنى تجربوه وتديروا لي شي كومونتير تقول لي كي جا. ودابا كنخليكم البنات ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في لاشين ديالي ان شاء الله اللي ما تابوناش، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وان شاء الله باش نتعاونوا ان شاء الله باش نوصلوا الشروط ديالنا ان شاء الله ديال اللي كيطلبوهم لينا. ما كنقول لكم السلام عليكم في وصفه جديده ان شاء الله. بسلام عليكم البنات.